السلام عليكم خوتي. Le souvenir ديال حبي على فيلوط، المدينة العليا، la cour، يا la cour، يا la cour. السطح، هاد السطح شحال دوزنا فيه مسكين، تا هو كورة قصرنا فيه مع الدراري هنا، ولاد الحومة فينا هما. يا la فيلوط، هاد العمارة هادي بغيت نصورها قبل ما تريب. الله يا خوتي اش دوزنا هنايا، شنو غنقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. شوف ما يدوم حال، ما يدوم حال اخوتي والله. انا نزوم عليكم شوية هنا. هذيك البلاصة اللي فيها القرمود هي اللي كنت ساكن فيها انايا، وراه من 91 خوتي، ها من 91، عرفتي شحال دابا؟ راه 34، 34 عام دابا حنا غاديين فيها، والله الا 34 عام. شو هاد السطح باقي هو هو، سبحان الله العظيم. يا سلام اش دوزنا هنا، سبحان الله العظيم. وانا جيت عندي واحد ال bricole عند الدري صاحبي هنايا في هاد العمارة، وشو سبحان الله العظيم والله تنصورها قبل ما تريب. لا يا خوتي والله. ايوا دابا الدراري ديال la فيلات هما اللي يعرفوا هادشي هذا، هما اللي يعرفوا la cour والمصبانة رائع، ها هي وصيدلية، المدينة العليا في خاطر خويا مصطفى، أحسن مصطفى في العالم. والله وين راه هي راه غنشارجي اخوتي، شتي فين محلولة. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، هانتوما معايا، هانتوما خوتي اش مدوزنا هنايا. ايام زمان. فينكم يا الديور القرمود؟ بقى فين؟ فين انت ولات بحال سونطرال، الله يسترها. هانتوما خوتي. الله يلا خصها الكرياج. هادي ما انت راه مصطفى العلوي مسكين تسكن لتحت. جيت داك القيطون فين كاينه الموتة. فين كاين غنموتو كاملين. والله المجد. يا ريت الدرب، شوف هو ال chantier فيه مترو في العرض. والله العظيم ما جيت شوف شاد القلت هذا خويا مصطفى. راه عادل فوهام مسكين هو اللي بنى معايا هذا. كنت نطلع triporteur من هنايا. درتو قبر. خرجتو على هذا القلت. لا ديما القبر، قبر ديال فرعون. نتوما خوتي شنو دوزنا هنا ايام زمان. la فيلوط ها هي مسكينه la فيلوط ولا تاع عمارات هنا. هنا كانت اخويا المهدي والمصبانه، هنا كانت المصبانه. شو كي ولات دابا عمارة اخويا. هنا كانت المصبانه، تغبرات هنا، داز مصوت غبرها. هما باقيين ما فتحوش هاد الباب اخويا. هاد الباب دوزنا فيه سنين ومنين. اول جلسه عندي هنايا في 91، اول جلسه جلست هنايا وحق الله العظيم اخوتي، اول جلسه هنايا. هاد العتبة شنو نقول لكم، تنبكي انا وكل الله العظيم، وكنلقاو عندي الفلوس والله تنشري هاد العمارة هادي. حق سيدي ربي كي c'est dommage، والله c'est dommage ما لقاوش عندي الفلوس. الامنية ديالي والله تنشري هاد العمارة بالله اخوتي، ونسكن فيها الناس الزويونين، الناس الشرفة. يا خوتي la فيلوط المدينة العليا، هانتوما معايا خوتي. يا خوتي الدراري طلع فيلوط مشاو مساكن، شي مات، شي مشى لبرا، شي مسكين الربع منهم تفليبا. مشات الايام الزينة خوتي والله. والله تنهضر لكم انا على 91، 92، 93، 94، 95، 96، الايام الزوينة، الايام الغزالة كانوا فيها والدينا وكانت الحشمة شوية، وكان شي تجي الغيرة على شي. كانوا ولاد الحومه، كنا تجينا الغيرة على الغيرة على الواحد. اما دابا هذا الجيل ديال اليوم، هذا الجيل ديال قيمش، ما تيحشم ما تيرمش لا والو. انا باغي فلوس فابور، باغي الدار فابور، باغي كلشي فابور. تينوض تيقول للوالده واش كاينه شي كيكة، وليد ضرب دور عاوتاني وليده ولا شي دومين، يلا باش تمشي تجيب شي كريمات. ونوض دبر على راسك اصاحبي، نوض ونوض كون راجل كيما حنا. تنفروا على مو تنجيبوها، واخا تبيعها البيض وتبيعها بطاطا ومطيشه، واخا تجي تبيعها ميكا، واش تجي تبيع ميكا وبوجهك مرفوع وما تحاشيها حتى شي واحد اصاحبي. وتعنا بالله سبحانه وتعالى، راه ربي هو الرزاق. تعنا بالله ربي كاع ما يخيبك اصاحبي. انا تهضر معاك شاد الايام الزوينة. وديما تحياتي ولاد لافيلوط الحرار، وتحياتي وليدات حلاله boys، وخويا زكريا من هذا ال vlog هذا تحياتي لك اخويا. وشادي احسن شادي، احسن خويا الشادي، dédicace لخويا الشادي الغزال ديالي، راك عزيز وغالي اخويا. وكلكم ولاد لافيلو تنشكركم كاملين، اللي تيعرفوا حبي واللي ما تيعرفوش حبي، راكم عزاز وغاليين. ودرت واحد ال petit على لافيلوط، وخويا عماد تا هو عاوتاني dédicace، احسن ميريكان في العالم. خويا عماد راك عزيز وغالي، وراكم عزاز اخوتي كاملين. عندوز اخوتي ال barrage وانتم معايا احباء، خوكم حبي دائما معكم. شاركت معكم هاد ال petit vlog شاركتو معكم، ومازال ان شاء الله فين غنكررو مزيان ونضحكو شي شوية. فهمتيني، مازال الايام الله طويلة. وشنو غنقول لكم اخوتي، درت vlog على واحد، شنو غنقول لك، ما تيحشموا ما تيتسحياو هذوك الناس ديال الجزائر. بداو يسبوني، بداو تيعايروني وحاقدين على المغرب. الله يهديهم، تنتمنى الله سبحانه وتعالى الله يهديهم، الله يهديهم، الله يهديهم. هادشي اللي كاين. الله يحفظكم اخوتي، انتم معايا خوتي، نتمنىكم تكونوا بخير ان شاء الله. واللي مسموم راه مسموم، فهمتيني. وحنا ما عندناش مع المساميم، ما عندناش مع تارك هي 20، وحنا ديما رجال وغنبقاو ديما رجال الحمد لله. خوتي هاد petit vlog درتو معاكم، حيت شحال ديما شفتكم وشحال ديما شفتوني مده وزمان، ونتمنى لكم تكونوا بخير ان شاء الله، الصحيحة مزيان وكلشي تكون بخير. خوكم دابا راه غادي يتسلا ان شاء الله، نديو واحد bricole ها هو مشارجي اللور، ايوا هادشي اللي كاين. ومن بعد نشوفوا الحالة ديالكم. خلي ديكم الراحة الغزلان، يلا في خاطر tout le monde المغاربة خارج المغرب وداخل المغرب، وفي خاطر وليدات حلاله، وفي خاطر وليدات لافيلوط. Allez ciao تهلاو. هل هو هك شوا، هل هو هك شوا، هل هو هك شي بيري بيري. يلا فيلوط، bye bye، ciao.